مرحبا فيكم عزيزة الأم في برنامجكم اليومي طبق المرقوق اليومي. اليوم بنعمل لكم خبز ساج على حطب القرطة أو جمر القرطة. بتعملي هيك الصاج، بتنظفيه، وبعدين عزيزة الأم بتسملين الصاج سمل زين، جعل ما يم سملت الشر. لما بتشوفي الصاج قام يدخن هيك بتعرفي انه مسمول يا ملسمل. بعدين عزيزة الام فيك تعملي عليه العجينة، يمل العجينة. هيدا العجينة معمولة بحليب النياق هيك، محلوبة حليب خلفاي. مقادير. وهذه المقادير عندنا عاملينها من امبارح. بعدين تاخذي العجينة وتقولين بهاللون وتعملينها، تجمعين عجينة تشمل العجينة هاللون. وبعدين لما بيخلص العجينة كلها بتقومي بتفردينها هيك. العجينة هاي ما بتنفع إلا في المربعانية لما تشد المربعانية. معليش عزيزة الأم قمت أشرق من انفعالي مع هالخبزة. هاي دي الخبزة معمولة، فيك تعمليها هيك وفيك تعمليها هيك مثل ما بدك. وبعدين عزيزة الأم هايدي الخبزة معمولة على جمر القرطة، مو مثل بعض الناس اللي بيعملوها بالفرن، ما بتنفع هيك في الفرن. مثل حريم الوقت هايدي اللي بكبروا المسايدة وبيناموا وبياكلوا الزعتر وبياكلوا البيتزا. هيدي معمولة على جمر القرطة، فيك تعمليها على جمر القرطة، فيك تعمليها على جمر الغضا، فيك تعمليها على جمر الرمت، مثل ما بدك، لأنه شنو كله رمت، كله جمر، جمر جمرة. بعدين بتشوفي العجينة يا منها قامت تفقع هاللون، اعرفي انها حدرية بدها يستوي، وما تقولي بهاللون، تاخذيه بهجر ومن هاللون. وتاخذيها شوي توزعين الحرارة يمين يسار مشان تستوي الخبزة كتير. بتخليها بتنشف هيك، وبدك تعمليها هيك تعمليها، وبدك تعمليها هيك اعمليها. والله هني داري يا عزيزة الأم، ما انت يم هالشغلات ولا وجهك وجه مصالي. الله يشو خلف على رجالكن يا عزيزة الأم. تحيات مطعم لك من يدي له. ايه مع هيدي مطعم الشيف الاستايز، شو اسمه؟ من ايدك إيده. من ايده الى اله. إيه. لا طلع نوعية، هالنوعية. احنا عزيزة الام عملنا الخبزة وخلصنا، بتطلع الخبزة هيك هيك عزيزة الام، هيك الخبزة. عمرك شفتي احلى من هيك خبزة؟ ما شفتي، لانك خارقة. وبالهناء والعافية.